فاليوم قبل اخر يوم اللي بساو باولو، قبل ما نطلع جينا امجد على السوق ميركادونا فرداج. هاي مو لو هاي حيط بساو باولو. سوق السوبر ماركت الكبيرة هي قديمة شوي، يعتبر سوق أثري يعتمد على السواق. Beleza, primo? Tudo bem? Tudo bem. Vem conhecer as frutas diferentes, ó. Só a gente vai fazer volta aí. Tudo. عمراوي. شو هي الشنطة هاي على طول؟ هاي مدري شو هي يا ابني، هاي بتاكل البياض تبعها كمان كثير. الشغلات اللي بتطلع بالمحيطات بعمق المحيطات. رح نوقف عند واحد بعد شوي وندوق عند الفواكه الغريبة اللي هون موجودة. 39 quilos. Não vou comer não. Não, tem gentileza, para. Tudo bem, Não, porque Coisa linda. duas, Não quer tá? provar não? Não, mas vai comer Ele vai essa aqui, provar. شو هاي؟ Eu já conheço. Prova isso aqui محيطات também. حتى هون. Prova isso aqui também. هاي شفت اللي صورتها انت هداك اليوم بالفيرة؟ شكلها مقرف شوي بس. شفت اللي صورتها هداك اليوم انت بالفيرة؟ هي دوتها انا قبل هلا بس كانت كثير حامضة هلا. Quando você طعمها vai غير. fazer para mim um quilo desse? ما قلت ليش عم يخلينا ندوق هيك؟ مشان نشتري ولا شو؟ Amigo, Não, você é não bom. precisa abrir حبيبي mais. هات يلا. قول له شو اسمك والله، اسألي شو اسمك؟ شو هي هاي؟ هو شو اسمه؟ O seu nome. Denis. دينيس. هاي مجاز. المريم من هون كنا رجعنا تعالوا دوقوا هاي. Fala pra você. هو اللي لساته عم يحكي كان مقشرها وعطينا اياها. ممكن تفتحي هاي؟ هاي طيب tem álcool aqui. Álcool tem ali. Onde? قول له شو هاي؟ شو هاي؟ كلها هاي كلها البيضة كلها خدها هاتوم كلها. يا الله بتلتهم. كثير طيبة. خد بالشوك. صور الكاميرا هذه. Segura aqui pra ele. Tá filmando? Estava madura aqui. Não, خد خد. madura não, pô. هاي في بقلبها بذرة، كب البذرة وكلها. تكفى. انت كل الله اكبر شو هذا والله؟ كل اتكل على الله. Esse aqui é do Brasil. هاي برازيل. Tem mãe. هاي اسمها قشطة. Quer cabelo? Prova aí, Não, não, gostoso. chato. Eu como acabei de tomar café de manhã. Ah, quantos vídeos tem? ano e قلبها هيك بذر. mais. كله مستورد هدول، اسألي لا هلا هاي مثلا برازيلية. مراكوجا دوسي هذيك صغيرة مستوردة. أكلها مراكوجا دوسي. Doce. Aquele é do Chile, é chileno. Chile. قول له يحكي لنا بالضبط، قول له يحكي لنا عنه من وين شو جاب. Isso é bom. Ele falou, ele quer filmar você e falar um pouquinho desses fruta importada aí do Brasil. هاي من وين هاي؟ هاي من تشيلي. من تشيلي، شو اسمها هاي؟ Quer provar mais um? شو اسمها هاي؟ Certeza? Certeza. Quanto tá o quilo dela? Esse é 12, eu te faço 100 gramas. مراكوجا دوسي مستوردة من تشيلي. لا طول بالك، خليني اخذ انا بدي ادعمه يا زلمه. هيك قلبها شلون؟ بتدعمه هلا في مطرح ثاني بيكون عنده شغلات أكثر. Tâmara com morango, parece chocolate, morde junto. شو هذا يا هاي زلمه؟ فريزي مع تمر. دينيس والله انت رح تروح. نقول له المعده رح Já limpou. É, tá cheio, né? شو هالمزيج؟ دينيس اخترع شغله الله اكبر. Eu moro. Bom demais.
غريبة. في هاي الشغلة طعمتها مثل الانجاز بس كثير كثير حلوة، يعني ما ممكن تكمل وحدة كاملة مثل هاي كبيرة. هذا انت مش عارف فين العلقة معناتها. هاي العلقة هون بالمركدون. قول له حاج طعميني ولا شيء. قول له حاج ولا شيء، ما بدي اكل شيء. قول له فل. انت falando não quero comer mais nada. Já Encheu está. satisfeito? Obrigado. يعني عليك بس. Chai charu da Bolívia. شاي؟ Chai charu. شاي شارو. Ele vai virar meu amigo. Você mora aqui mesmo em São Paulo? من بوليفيا. البذرة كتير كبيرة. Deus abençoe, tá? Obrigado, Deus abençoe. Obrigado. Valeu, bom Muito passeio. obrigado. Quando pegar a câmera, vem aqui e faz visão pra você. A gente negocia. Tá. Tá bom? O João Maracujá é dele aqui, ó. Fiz 29 o quilo e 89 o 2 quilos, tá? Ó, 60. 60. 60 reais. Como 88, tá muito caro, amigão. Não, tá. Tá bem. O mix aqui é 129. 89 ريال وهدول 60 كثير هدول غالي. كتار بس هدول انا بدي. طول بالك من هدول كلي انا. تمام. بما انه سوق سياحي فالاسعار شوي سياحيه. للبرازيليين بيعطونا اسعار مختلفه، فامجد هلا عم يتعاركوا وياه. اغلب الفواكه اللي شفناها كان جاي من تشيلي، شغلات غريبه. قبل الكورونا طبعا كمان في كثير محلات هون مسكره وما في عجله كثير، فاجينا بوقت مناسب نسبيا، وهذا هو كانت جوله سريعه ب اكلنا 3/4 الفواكه على السريع. اكثر. هاي جوله سريعه كانت بماركت معروف كثير بساو باولو، هي اكثر للسياح اكثر ما هي للناس اللي بدهم يجوا يتسوقوا. يعني اذا ناس عايشين بالبرازيل مثل امجد ما بيجوا لهون بيتسوقوا، حتى اذا يجوا بيفاصلوا مثل ما شفتوا قبل شوي بينشفوا له دمه للزلمه. من هون رح نكمل هلا جوله بساو باولو، في شغلات ما شفناها بتروح شوفها. الحلو هون انه بيصيروا دغري بيأشروا بطعميك هيك، يعني هو مشان يمسك الزبون اول شيء، بس بتذكرك هيك بعنا كيف كان الناس يضيفوك لما تفوت على مكان الحلو بتطلع شبان حلو، لما تفوت على مكان الخضره بيضل يطعميك ويدوقك. فهي شغله حلوه كانت هيك، ذكرتني بايام زمان. طبعا هلا عنا ما عاد في منها هي، بس ما في ضيافه، ما في صارت الضيافه حقها مصاري عنا. من هون لوين رايحين هلا؟ رايحين على ليبرداجي عباهيو دي جابونيز. في شغلات انت هنيك ما شفتها بدي فرجيك اياها. فرايحين على سوق اليابان، مو سوق اليابان، حي الياباني بساو باولو، اللي بده يفرجيني امجد الشغلات اللي ما شفتها هنيك. بعد ما فطرنا فواكه اليوم فاجينا على حي ليبرداجي. ليبرداجي هو الحي اللي كان عايش فيه امجد، ونحن ماشيين الحي الياباني، حي الحريه. حي الحريه وفيه تجمع اليابانيين اللي هون. طبعا في اماكن ثانيه كثير ينراح عليها بالبرازيل وبساو باولو تحديدا، مثل متحف كرة القدم، في كذا مكان ممكن نروح عليه كنا، بس طبعا الكورونا هلا سيدت الموقف، فعم بسبب الكورونا هلا كله مسكر، فبدنا نشوف الشغلات اللي فينا نشوفها من برا. شو هي هي؟ شو مكتوب؟ إجريجا نوستا سينيورا دو ليبانو. ليبانو. هون ماشيين بالطريق شفنا كنيسة لبنانية، العمار بتحسه عمار لبناني هيك، حجار، الكنيسة حجار. ها؟ طرازها الحجار. هلا رح نكمل طريقنا على حي الياباني. هذا معبد
صيني بوذي على الاغلب، في الجرس اللي كل يوم بيقرعوه مره. وهذا اسمه جراندي لوجا ماسوني. هذا شكله شيء ماسوني مكتوب عليه هيك. وهذا اللي هون معبد يهودي. بندور على شي جامع بس عشان نكمل الطعم. جامع هون ما في قريب بس مش بالمنطقة نفسها، بدنا نروح على المنطقة بقول. فحلو التعايش بين الناس هون، بغض النظر عن قبول ورفض افكار بعضهم، بس عايشين سوا قابلين بعضهم. تقريبا هذا الشيء الماسوني، وهون معبد يهودي، لقدام شوي المعبد البوذي الصيني، وبعده دغري الكنيسة اللبنانية. بس هذا انا ما عرفت شو وصفه بالضبط اللوجا الماسونية بس انا فرجيتكم اللي شفته. هون بنعمل أكلة اسمها باستيو، أكثر أكلة شعبية شفتها لهلا، طيبة. فهي عجينة بيحطوا بقلبها جبنة أو بيحطوا بقلبها لحمة أو دجاج أو أي شيء. فهطلب وحدة أنا مع جبنة، تاكل وحدة أنت؟ لا ما بدي. طبعا في شغلة معروفة كثير عن البرازيل إنه على كل شيء بيعملوا دور، مثل هذول الدول اللي شايفينهم. تقريبا على كل شيء في دور، فمثل ما شفتوا على الباستيو هي تقريبا باعت رباي والعالم واقفين بالدور. هذا اكثر الشغلات اللي عجبتني بالبرازيل، على كل شيء في دور. طبعا المرة الجاية بس اجي على البرازيل لازم اتعلم شوية برتغالي لما اجي لهون عشان افهم انا الناس. الناس حبابين بس لما ما عم نفهم منهم. Já posso tomar. Muito obrigado. واخيرا مثل الباستيو. طبعا ممنوع تاكل باي مكان هلا بالبرازيل، حط الباستيو بالبيتزا صايره فيها جبنه وزيتون هيك صوص وبندوره. لاي شيء مكان نقعد فيه. طيب هي البيتزا بس انا ما فيها زيتون ما بحبها. ما تحب الزيتون؟ لا. فرايحين لاي شيء مكان هلا نقعد فيه اكل هي الباستيو. سيارة؟ أنا عندي بالسيارة ممنوع حدا ياكل. بدون الباستيو. أنا لو ما كان أمجد ما بخليه ياكل بالسيارة بصراحة. بس أنت مقوي قلبك. لا لا عيونك طوال. أنا عم أقول لك شوف. والله أنا بتيجي لعندي هلا على تركيا يا الله شو هيك كنا خبطنا بالفعل. أنا لما كنت بتيجي عندي على تركيا أنا ما راح. أول ما اشتريت السيارة من هلا عم لك. أول ما اشتريت السيارة كانت بعدها جديدة وزيرو طالعة من الشركة، ممنوع حدا ياكل بسكوتي، دهدورة ممنوع. هلا بعد ما أكلت الطرقة معلم بيطلع ابني بالبوط تراب طين كذا الكرسي الوراني عادي ما عندي مشكلة، والله على قلبي أحلى من العسل. مايس يعني. صار غلط، بس لما كانت جديدة لا ما قايت على الموضوع. هاي الباستيو. هي عجينة وبقلبها جبنة، بحضرها بالبيت البياع وبيجي بزتها بالمقلاة وبيقليها. كيف بتعرفوا نحن نحط الشارع الصيني؟ كنا شايفين هون في عواميد الإضاءة هاي الصينية أو اليابانية.
بهاي الزبالة. شوفوا شو لقينا، مدرسة الكونفو. هي معبد لوهان، بنفس الوقت مدرسة كونفو. هذه الشغلات الغريبة اللي ممكن تشوفوها بساو باولو بالبرازيل. معبد لوهان، مدرسة الكونفو. هاي مو لو، هاي حيط بساو باولو. بنك براديسكو عامل لهذا الفرع بالذات تصميم صيني او ياباني. انا ما عم بعرف الفرق بيناتهم الصيني والياباني، بس اسيوي، خلينا نقول اسيوي. هذا المتري هو مثل جمعية خيرية هون بالبرازيل، بيتطوع فيها ناس مشان يساعدوا المورادور دي، هو بيعطوهم اكل، اواعي، فراش اسنان، معجون، روتاري كلوب. شفتوا الإشارة حتى مكتوب عليها بالصيني، إشارة صينية. ايه زنجبيل هذا، بس أول مرة بشوفه هيك زنجبيل أخضر أنا. أحمر. هاي اشتريناها بالفوز. هذا الجسر اللي بس تشوفه بتحس حالك باليابان. فما بعرف اذا بهمكم هذا القسم من البرازيل، بس اجينا على الماركت وعم نستنى امجد لحتى يخلص وعم نتمشى شوي وعم فرجيكم شو عم شوف. فهي اللي كتير حامضة والثانية في منها كتير حلوة، يعني ما كانوا يلاقوا لها شي بالنص. هاي اللي كتير حامضة. هاي قسم الفواكه الاستوائية. خيرات. هاي الكرامبولا. كم منه هون؟ ايه. انا استغربت لما شفت كتير عندهم تمر، بس على الاغلب هذا للعرب اللي هون اللي بيشتروه. هاي هي هاي كاستانياس كاسكا اسمه. ناخذ هاي دوقة كمان. $12 و41 اسم الموالح. هاي المانجا.
هاي الفاكهة المفضلة يعني. زفعك حقا. ما في مشكلة الله يسامحك ما مصوري بس عرفت شيء هلا هاي بتعرفها هاي عرقسوس؟ هاي رقسوس. هذا بيتاكل هيك مثل هون. هون بياكلوه؟ ايه. هاي الكيلو جرام 19 ولا 60. هاي شو اسمها لاكيدينيا؟ لا مو لاكيدينيا، هاي اللي اكلناها قبل شوي موجودة. مراكوجات دوسي هون قديش حاطين الكيلو؟ هي مراكوجات دوسي 28 مثل ما اشترينا من المركز وياتنا شارينه من هون. هاي اطيب شغلة بالعالم. اطيب فاكهة انا عجبتني هون اسمها البيتايا. بيتايا روسات، في منها ابيض وفي منها زهري. هاي البيضة ما بعرف اذا هي نفسها بتغير لونها مع الوقت، بس هاي هي الفاكهة. هاي اطيب شغلة بالبرازيل. يمكن بيقولوا لها هي بيض التنين او شيء، بيقولوا لها بيض التنين كمان. هاي القشطة، هاي الكيلو جرام ب 16.90 والقشطة يمكن بالوحدة بتتباع. هاي البينيا 19.99. يمكن هاي هي البينيا. في شغلات مقطعة جاهزة مثل البروكلي. هذا اسمه الخضرة. أورجانيكوس. أورجانيكوس شغلات العضوية. هاي الشغلات الصحية على الأغلب أورجانيكوس. هلا كله صحي الخضرة والفواكه، بس ما فهمت شو المبدأ. موندياكينا. موندياكينا أورجانيكوس. أورجانيكا. البطاطا الحلوة يمكن. اوه شوفوا الالوان شو حلوة، كله فليفلة. هاي الفليفلة الغريبة. 94 ريال. عارف اذا صح. شكله مبين. La tabla y las tijeras. Me encanta. Buenísimo. شوفوا الولد كيف دايق خلقه. شوفوا الولد كيف دايق خلقه يا حرام. El pan de Fanny. شفتوا الولد كيف دايق خلقه. هاي البطيخة لأنه كثير كبيرة بيقطعوها هيك 3 قطع أو 4 قطع وبيبيعوها بالقطع. هاي بالكيلو يمكن. هاي 12 و 22 ريال، تقريبا 2 دولار، 2 وشوي دولار. هاي قسم الفروتس. هاي بطيخ كمان الاصفر الكيلو 2.99.
رخيص يا زلمه. فهاي الفاكهة اسمها مراكوجا. المراكوجا هاي اللي بقلبها في شغلات غريبة، بس تفتحوها في بقلبها مثل عصير مع البذر تبعها. فهاي اللي كتير حامضة، والتاني في منها كتير حلوة، يعني ما كانوا هذا قسمي المفضل. هاي الألوان اللي هون. أوه. شوفوا الألوان. هون 56 و 71 الكيلو يمكن. هاي بيقولوا لها ميديا بتركيا، يمكن ياكلوها مع رز، بياكلوها سلق. 9 و 22 في حسب النوعية. كأنه ميشيلياو ليمبو. هاي حقها 11 و 88، هاي حقها 9 و 22، وهاي الصغيرة حقها 9 و 57. ما فهمت الفرق، بس أنا حالتين مو كتير صحبة أنا واللحمة. في اكتيفيا هون كمان. هاي اكتيفيا مو معناتها انا بستخدمها، بس سمعان فيها وشايف اسمها بالهلا. اكتيفيا 8 و 8. فاكثر شيء هذا الموضوع بهم رفقاتي المتزوجين والمتابعين المتزوجين، لانه بتعرفوا بالسوبر ماركت منيح وبتعرفوا بالاسعار، بهمكم الموضوع هذا. خلينا نكمل جولة. هذا القسم اللي ما قدرت اتعود عليه انا بالبرازيل، لانه انا ما عندي خبره اصلا باللحمه، وهون اللحمه فيها انواع واشكال، بيخلطوها وبيحطوا معها واين وشغلات غريبه عجيبه. والبرازيل كثير مشهوره بالمشاوي اللي هون، حتى في شيء اسمه هوديزيو مشاوي، بتدفع على الشخص مثلا 80 ريال وتفوت بتاكل قد ما بدك. كل شوي بيجي واحد معه سيخ بيقطع لك، لحتى في شيء على الطاوله بتكون انت قالبها اخضر، طول ما هي خضراء بضل يجيب لك، بس اللي باحمر بيوقف يجيب لك السيخ. طبعا اجى السكيورتي قال لي انه ممنوع التصوير جوا، فوقفت التصوير. تمام. No fala português. O senhor está gravando? يعني O senhor não pode. هي فرجيتكم التسوق بالبرازيل والاسعار كيف بتكون. حكينا بكل قسم لمين بهمه. هي الشغله اللي قلت لكم عنها الكاستم. طيب اكتبوا له